السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم اخوكم وجدي من تينيزيان هاردوير اكسبرت في ريفيو خفيف كالعادة، لكن هالمرة ولأول مرة الفيديو باش يكون سبونسورد من كلتا الشركتين اكسترافاي وسكوب جيمنج اللي جابت البرودكت وخلت سبونسورشيب هذه بوسيبل. ومانيش باش ننسى خونا حاتم الورغي اللي كان طرف كبير في تحقيق هالموضوع، وكان دقيق برشا في التعامل والوقت وسريع في بعثان الكوموند لباب الدار. نبداو بالانبوكسنج كيما العاده في منتجات الاكسترافاي. الباكجينج يجي مينيماليستيك وبديزاين مزيان. نحلو الباكج نلقاو مباشرة الماوس وتو كيبوردز كي كابس اللي ما همش بي بي تي، واللي تنجم تحطهم في الكيبورد متاعك ويمشيو برشا مع الاكسترافاي كي 4. تحت الماوس نلقاو موديلر شيل اخرى، توا نحكيو شنية مهمتها من بعد، ومعاها باكج صغير اخر فيه دليل الاستخدام وفيه سكيت 100% بي تي اف اي وستيكر اكسترافاي. الاكسترافاي ام 42 تجيب وزن 60 جرام وبطول 118 ملم وعرض 57 ملم من قدام و63 ملم من تالي و56 ملم عرض الجريب او في الميدل، وارتفاع يقدر ب 38 ملم. وبالطبيعه تجيب سنسور بيكس ارت 3389، الشيء اللي يخليها خيار افضل من الجلوريوس اللي تستعمل في البيكس ارت 3360. الاكسترافاي ام 42 تقريبا في نفس حجم الجلوريوس موديل او ماينس، الشيء اللي يخليها بيرفكت للي يديهم صغيره او متوسطه. وهوني وين يجي دور الانكلودد موديلر شيل اللي مجرد تغييرهم تحس بالفرق وتخليك تستعمل الجريب اللي تحب عليها. حسب تجربتي اذا يدك كيفي 18 سنتيمتر على 8 تنجم بسهوله تستعملها اما بالم جريب او كلو جريب، وبالنسبه لليد المتوسطه تمشي معاها الكلو جريب اكثر، لكن زاده تنجم تستعمل البالم جريب. وبالنسبه لليد الكبيره الاغلب لازم تكون اما تستعمل الكلو جريب او الفينجر تيب جريب. البيلد كواليتي متاع الماوس هذية ياسر طيارة، وبصراحة أحسن من الجلوريوس موديل أو. الرايت كليك والليفت كليك والسكرول بutton ياسر تكتايل اند ريسبونسيف وكريسبي، لكن تمنيت يكونوا ايزير شوية تو اكشويت. الرايت كليك والليفت كليك ما يلعبوش يمين ويسار كيف في برشا مايس اخرين، والباتنز اللي على جنب مش بالسهل تنزل عليهم بالغلط، يعني استعمالهم باش يكون فقط لما انت تنزل عليهم، مش كيما في الجلوريوس في الموديل او والكولر ماستر في الام ام 710 والام ام 711، انه ساعات لما تنزل فقط على البادي متاع الماوس على جنب اللي يصير انه السايد باتنز يعملوا مسكليك وحدهم. الاكسترافاي تعلمت من اخطاء منافستها لجلوريوس حتى في الكيبل اللي يربطها بالبي سي وعملته اغلظ، وحسب تصريحاتهم انه المشكله اللي كانت تعاني منها جلوريوس في الكيبلز متاعها اتخلصت منها اكسترافاي وعملوا كيبل غليظ كيما هكا لعمر اطول برشا حتى تحت استعمال كبير. الحاجه الوحيده اللي باش تخلي الماوس هذه ذا بيرفكت ماوس هي انه تشري بنجي، خاطر باش تلقى روحك مرتاح اكثر في تحريك الماوس بسبب الكابل الغليظ شويه. وفي كل الحالات البنجي لازمه بصراحه لاي شخص ماهوش يستعمل في وايرلس ماوس، وتنجم تاخذ بنجي من اكسترافاي في حدود 50 دينار او تاخذ واحده من جلوريوس في حدود 80 دينار او تصنع واحده وحدك، ماهيش حاجه صعيبه برشا.
الاكسترا فاي ام 42 يجو معاها سكيت 100% بي تي اف اي باش تبدل بيهم في صورة ما لقدم التاكلو، او اذا تحب مور جلايد يعني اذا تحبها تزلق اكثر على الماوس باد تنجم تزيد واحدة على الكونتور متاع السنسر. كيما عودتنا اكسترا فاي بعقلية no software needed، كل شيء من تغيير الدي بي اي والبولينج ريت والتحكم في اللايت افكتس وتبديل الالوان وحتى التحكم في سرعة اللايت افكتس يتم مباشرة على الماوس. بالنسبة للبولينج ريت فعندك ثلاثة خيارات، اما 125 هرتز واللي بصراحة عمري ما سمعت او شفت حد يستعمله، وال500 هرتز اللي بوبيلر شوية عند برشا برو بلايرز، وال1000 هرتز اللي هي الاكثر استعمالا. لتغيير الدي بي اي فقط تنزل على البutton هذه وكل لون يعطيك سرعة. الالوان موجودة في دليل الاستخدام، والسرعة تبدأ من الاحمر في ال 400 دي بي اي الى اللون الابيض 16000 دي بي اي. كخلاصة الاكسترا فاي ام 42 اثبتت بالحق انها ماوس يستحقها كل هارد كور جيمر، وخاصة اللي يلعبوا برشا كومبيتيتيف اف بي اس جيم باش يلقاو روحهم مرتاحين مع الماوس هذه اللي باش توفر لهم بالسنسر متاعها بريسيجن كبيرة سواء في الفليكس متاعهم او تراكينج او سنابينج، وبالوزن الخفيف متاعها باش تخلي حتى اللي يلعب بلو سنسيتيفيتي يقطع الديستانس نفسها اللي كان يعملها بماوس ارزن في وقت اقل. الموديلر شيلز اللي جو معاها سهل تركيبهم، واضافة ياسر ذكية من اكسترا فاي وباش يعاونوك باش تستعمل الفيفورت جريب متاعك. عدم وجود اي برنامج للتحكم في الدي بي اي واللايت افكتس حاجه مزيانه برشا باش تقلل من البرامج اللي تخدم في الباك جراوند وتخفف على البي سي متاعك وقت اللي تولي تلعب. الثلاثه نقاط الوحيدين اللي تمنيت يكونوا كيف ما انا نحب رغم ما قلقونيش برشا هما اللون متاع الريترو فيرجن اللي تمنيت يكون افتح شويه مشابه للون الكيبورد الاكسترا فاي كي 4 ريترو فيرجن. النقطه الثانيه الكابل مزيان برشا وغليظ شويه، الشيء اللي يخليني ننصح انكم تشتروا بانجي رغم انها مش حاجه ضروريه، لكن مع ماوس بوزن 60 جرام باش تخليكم تحسوا كأنه الماوس متاعكم وايرلس وباش تعطيكم راحة أكبر، خاصة إذا تستعملوا في لو سنسيتيفيتي وتحركوا يدكم كاملة على الطاولة. والنقطة الثالثة ديجا قلتها واللي هي تمنيت إنه الرايت كليكس والليفت كليكس يكونوا شوية easier to actuate. ماوس استحقت بكل جدارة انها تكون في ماي توب 3 مايس وتخليني نستغنى على ماي جلوريوس موديل او ماينس اللي رغم اني نحب استعملها برشا الا انه الامبرفكشنز الصغيرة اللي فيها في البيلد كواليتي والسنسور والباتنز اللي على جنب خلاتني نميل للاكسترا فاي ام 42. الاكسترا فاي ام 42 تستحق تقييم 9.8 من 10، وبصراحة كيف ما قالوا برشا ريفيورز كبار الشركة هذه في الثنية الصحيحة وجمعت بين البيلد كواليتي والتركيز على اللازم في اللازم اللي يفيد الجيمر بدون اضافات زايدة. ان شاء الله يكون الريفيو عجبكم، وطلب بسيط حاولوا تشاركوا الفيديو قد ما تقدروا وتعاونونا باشتراك في قناتنا على اليوتيوب وعاونونا باش نجموا نواصلوا ونقدموا ما احسن ان شاء الله. نشوفكم بخير الناس الكل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.